السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية مجددة لكل أحبابي متابعي قناة مصدق رسم في درس جديد ومنظر جديد. تعلم رسم المناظر طبيعية بالفرشاة خطوة خطوة، دائما مع نفس الدرس. غنبدأ كالعادة بالتخطيط. شوفوا هذا الجبل درتو تقريبا وسط اللوحة، وشوفوا الشكل ديالو. غندير وراه خلفيه ديال الجبل. حاولوا تشوفوا الخطوط الممتده من اقصى اليسار الى اقصى اليمين. تحته مباشره غندير خط افقي اللي غادي يحدد ليا الابعاد ديال الجبل ديالي. تقريبا راه وسط اللوحه. هنا في الزاويه غادي ندير واحد الكتله ديال التلال وبعض الصخور وبحيره او بحر كبير هنا لتحت، ثم منزل وسط هاد التلة الجبلية اللي غتكون وسط البحر، وغيكون شاطئ ديال البحر على الجوانب. كنحددو بهذا الخط اللي شفتو نصف دائري مموج، ثم غادي ندير الحدود من الجوانب ديال حشائش. نبدا التلوين. شوفوا اللون الازرق ودرجة اللون الازرق اللي بديت به. دمجت فيه تقريبا 4 ألوان: الأزرق والبنفسجي والأبيض وشيء من الأخضر. شوفوا الدرجة كي دايرة تقريبا، ونحاول دائما نخففه بالأبيض لتحت. بغيت نجيب واحد الدرجة خافتة لأنني غندير تدرج، غندير لون الفوق شوية غامق باش يكون تدرج في السماء. نبدأ الفراش ديال السماء بتدرج وندير من بعد السحب. لاحظوا الدرجة كنحاول نخففها باللون الأبيض شيئا فشيئا. نكرر عملية التخفيف باللون ما دامت الصباغة لم تنشف. دائما هذه هي العملية، ما نخليش الصباغة تنشف وندمج فوقها الأبيض. شوفوا الآن الدرجة ديال الأزرق، كنضيف على نفس الطبقة اللي درت لتحت الأزرق والبنفسجي مرة أخرى. شوفوا كيفاش كنبدأ ندمج في اللون الفوق مع اللون التحت باش ندير تدرج لوني غادي يعطيني واحد الطبقة في السماء رائعة. ثم نعاود نكرر عملية التخفيف ديال اللون التحت باللون الأبيض. دائما لاحظوا دائما على مستوى خط الأفق. وخط الأفق هنا في اللوحة عندي هو الجبل نقطة التقاء السماء مع الأرض في الصورة كتسمى خط الأفق. ثم غنضيف واحد الطبقة من الفوق باش يبان اللون ديال السماء متدرج، ونبدا نبني في السحب باللون بنفسجي والازرق خفيف. لاحظوا ما كيبانش تقريبا في الالوان ديال السماء، ولكن كنديرو كفراش لانني غنهيئ عليه اللون الابيض والاصفر. الان نبدا الرسم في السحب. شوفوا الفرشاة وشوفوا عملية رسم السحب والطريقة باش كندمج اللون الابيض مع الاصفر. هذا ابيض مع اصفر بطبيعة الحال، الاصفر خفيف جدا، ونحاول ندرجه لتحت، يعني ندخلو في الالوان اللي فرشت في الاول. الالوان خليتها باقا ما نشفاتش باش نحاول ندمج الصباغه البيضاء في هذه الصباغه اللي هي بنفسجي وازرق وشيء من الاسود والابيض. لاحظوا الدرجه ديال اللون تقريبا. نحاول نوزع اللون الابيض على حدود خط الافق والفوق شيئا ما. المهم في الجهه اللي محدد لتحت اللون فيها خافت. لاحظوا كيفاش غنبدا نعطي الاضاءه للمجموعه ديال السحب اللي كاينه الفوق. والصباغه كما قلت لا زالت لم تنشف باش يجيني الادماج ديال اللون الابيض مع خلفيه اللون جميل كيف ما شفتوا الان. نبدا نحاول ندمج دائما اللون الابيض بالاصبع ديالي باش نعطيه واحد الموتيف في السماء يبينوا بانه سحاب. الان غادي نبدا في رسم الجبال. اللون الازرق والبنفسجي والاخضر وشيء من الاسود والابيض، وعطاني هاد الدرجه اللي كتشوفوا فيها. واحيانا كنضيف حتى اللون اصفر اوكر باش نمشي لهاد الدرجه. غادي نرجع من بعد للسحب باش نحددها ونعدل شي الوان وندخل بعض الطبقات ديال الالوان باش نحسن من الجوده ديال السحب.
ثم غنضيف على نفس الطبقة الأزرق والبنفسجي مرة أخرى باش يعطيني الطبقة. لاحظوا راه جبل على جبل كيف ما شفتوا في التخطيط في الأول. درت الجبل الأول ودرت وراه خلفية. مني بديت كنلون لونت بالخلفية باش نبدا متبع طبقات ديال اللون تدريجيا. وهاد المسألة كنديرها باش تبقى عندي التراتبية في العمل وما نبعترش كاع المراحل ديال الرسم ديالي. ودائما التنظيم في العملية ديال التلوين خاصها تكون دائما في الورشة باش تعرفوا المراحل اللي كتتبعوا وما ترتابكوش في الرسم ديالكم. لاحظوا الطبقة ديال هذا الجبل طبقة قوية شيئا ما، بينات لي بأن الخلفية ديال الجبل راها خفيفة كيف ما كتشوفوا، لأنني دعمت اللون الأول اللي درت، زدت عليه اللون بنفسجي وأزرق وعطاني هذه القوة. لاحظوا كيفاش غندير التلوين ديالي بفرشاة الأنجولو بكل سهولة. ودائما الفرش راه كنديرها على المستوى صغيرة. الآن غادي ندخل جبل وسط هذا الجبال بإضافة الأسود والبنفسجي مرة أخرى على نفس الطبقة ديال اللون اللي درت باش يعطيني هذه القوة. ولاحظوا درجة اللون الآن باش يبان لي اللون غامق وتبان حتى الحدود ديال الجبال اللي في المقدمة. ضروري غادي نقوي اللون تدريجيا، وكل ما قربت للصورة كيف ما قلنا فيما سبق بأن كل ما قربنا للصورة كل ما كيكون اللون قوي وبين وواضح كيف ما شفتوا في هذا النموذج تماما. غندير جبل متداخل أو جبال متداخلة في الأبعاد، جبال قريبة وجبال بعيدة، ولكن من غنبدا نحدد في الإضاءة غادي نبدا نعزل في الطبقات ديال الألوان في الوضعية ديال الجبال. الآن غادي نمشي للسحب. لاحظوا اللون الأبيض كيفاش غنبدا نوزع فيه وسط هاد المجموعة ديال السحب باش نحدد الإضاءة واللمسات ديال الإضاءة في كل مجموعة ديال السحب اللي شفتوا. غادا توضح وتبان لي بهاد الضربات. اللون الأبيض غادي يعطي للسحب واحد نظرة أخرى وغتبان محددة في السماء. لاحظوا كيفاش كنوزع بطريقة سهلة ومفتوحة، ولكن غنلتمس الإضاءة ديال السحب على الجوانب الفوق والتحت ونحاول ندخلها حتى لداخل، لأنني غادي نرجع لطبقة أخرى من اللون باش نحددها وتبين لي العمق. لاحظوا الآن غنبدا ندخل البنفسجي في هذه المجموعات ديال السحب من التحت. درت الإضاءة من الفوق وغنبدا ندخل البنفسجي من التحت. غنتبع قانون الانعكاس في المنظر ديال الخلفية ديال السماء، لأن السماء التدرج الفوق لون غامق لتحت لون فاتح. اللون التحتاني كيعطي انعكاس على السحب وكيبين لي التحت غامق والفوق مضيء. حاولوا تفهموا هذه المسألة. ثم غندخل لون أصفر مع أبيض. غادي نقوي الأصفر وندير ليه لمسات ندخله فقط، نحاول نزاحمه كما يقال مع اللون الأبيض باش يعطي واحد تناسق وتناغم لوني فيه الأبيض والأصفر والبنفسجي كيف ما شفتوا. مجرد ما كملت هاد الضربات بانوا السحب في السماء. الآن نمشي للجبال ديالي. غادي ندير واحد العملية جميلة باش نبين لكم الشرح ديال توزيع هاد التفاصيل ويجيكم سهل. بالنسبة للخلفية ديال اللون ديال هاد الجبل كنضيف عليها اللون الأبيض فقط ونوزعها كيف ما كتشوفوا. نفس اللون كنضيف عليه الأبيض ونبدا نوزع فيه باش يبانوا التفاصيل والتحديدات من نفس عائلة اللون كما ترون تماما. نحاول نحدد هاد الضربات بشكل خفيف ونلتمس جهات ونخلي الجهات الأخرى دائما بنفس اللون الأصلي ديال الخلفية. لاحظوا كيفاش كنداخل ما بين الخطوط وما بين تفاصيل بطريقة سلسة وسهلة وبطرف الفرشاة، لأن هذه العملية كنديرها بطرف الفرشاة. نجي الآن للجبل الأمام. غادي ندير نفس الطريقة. اللون الأول غنضيف عليه الأبيض. هنا غنزيدو شيء من الأخضر باش نبين بأن
هاد التحديدات فيها شيء من الخضرة وفيها شيء من المروج اللي بعيدة. لاحظوا العملية ديال توزيع هاد التفاصيل بفرشاة الأنجلو دائما وبطرف الفرشاة، يعني كنحطها مبسطة، كنديرها على طرف أو على الجانب ديالها باش تعطيني الموتيف. لاحظوا كيفاش كيتحدد الموتيف بفرشاة الأنجلو، وكتعطيني الموتيف بطريقة رائعة بهذه الطريقة، عكس إلا قلبتها ما تعطينيش الموتيف تماما، لأن هاد النوع ديال الجبال كتبغي هاد الضربات وهاد الطريقة. ممكن نغير الفرشاة ولكن حتى نوصل الدرجة ديال تغيير الموتيف، وغتشوفوا كيفاش غنتعامل مع الفرشاة. لاحظوا كيفاش كنحدد دائما. كهنا الآن درت رأس الفرشاة عطاتني موتيف مغاير للموتيف الآخر. كيف ما كتشوفوا أنا غنمشي بطرف الفرشاة أو برأس الفرشاة. لاحظوا كنمشي على القائمة ديال الجبل من الفوق باش نحدد هاد التفاصيل وتبان بطريقة أخرى وبشكل آخر. نعاود نرجع للتفاصيل باش نحدد فيها لون آخر ونغنيها. الآن غنجي للجبال اللي درت في المقدمة، تقريبا راه نفس اللون اللي درت في الخلفية ديال الجبل الآخر غنوزعها كذلك على هذا الجبل اللي كيبان غامق بالأسود. لاحظوا فيه أخضر وفيه بنفسجي وأزرق وأسود، في كثرة الألوان اللي كتعطيني هاد الدرجة. الآن غندير بنفسجي وأزرق وأبيض ونفتحو على الجوانب باش ندير إضاءة لصخور بجانب هاد الشاطئ. كذلك الفوق اللون أخضر، غنضيف اللون أخضر وأصفر أوكر باش نحدد بها الدرجة ديال اللون. شوفوا لاحظوا العملية ديال توزيع التفاصيل ديال الفرشاة الأنجلو كيفاش كنخدم بها من جميع الأطراف ومن جميع الزوايا وبشتى الطرق باش تعطيني كل ضربات نوع من الموتيف مغاير على الآخر. حاولوا تلاحظوا. الآن كنفتح اللون بإضافة البنفسجي والأبيض باش نبدا نعطي إضاءة مغايرة للخلفية ديال التفاصيل الأولى. لاحظوا الآن غنضرب بالراس ديال الفرشاة. لاحظوا كيفاش كنتعامل مع الفرشاة. غنضيف اللون أصفر أوكر والأخضر باش نعطي هذا اللون نوزعه كذلك. نكرجع دائما لنفس التشكيلة ديال التفاصيل. ساليت من هاد المجموعة ديال الجبال والصخور غنمشي الجزء الأيسر باش نبدا نوزع في هذا اللون اللي درت في الجبال الأخرى. لاحظوا عملية التوزيع بطرف الفرشاة. كنحاول كما يقال نفرش الفرشاة باش تعطيني هذا الموتيف. نرجع للصخور وندير لون أبيض باش نختم الإضاءة ديال هاد الصخور وتعطيني اندماج ما بين اللون بنفسجي وأزرق وأبيض والأبيض. ثم نوزع ما تبقى من لسعات الإضاءة في رأس هاد المجموعة ديال الجبال باش تعطيني التنوع اللوني في الإضاءة بشكل جميل ويخفف لي حتى الدرجات ديال الألوان، ما يبقاش يبان تفاصيل داخلة في لون العمق. هنا البنفسجي لاحظوا هاد الضربات ديال البنفسجي غادا تدعم لي الألوان وتبين لي قوة ديال الألوان رائعة. هنا شوفوا كيفاش كنوزع البنفسجي خفيف على ما تبقى من الجبل. بالتالي كنحدد كاع الأصناف ديال الإضاءة والدرجات ديال الإضاءة وحتى طبقات الألوان. عطاتني غنى وعطاتني تناسق لوني كيليق بالخلفية ديال الجبال. كذلك هنا اللون الأزرق والبنفسجي والأبيض نوزعو تا هو باش ياخد نصيب. الآن كندير نقط ومربعات ومستطيلات صغيرة غتبين لي بيوت على قمة هذا الجبل. لاحظوا كيفاش كنوزعها. كندير خربشات ونحاول نحدد واحد الاتجاه وأشكال، ثم نوزع اللون أخضر وأصفر
باش نبين بعض المروج ونمشي الان البحر او الشاطئ. لاحظوا هاد الدرجه ديال اللون مختلفه تماما، درت الازرق وبنفسجي وابيض مع اخضر. شوفوا الدرجه ديال اللون اللي غتحدد ليا لون البحر. نحاول هاد المساحه كلها ندير فيها هاد اللون، ولكن ندرجو نحو التركواز، لون التركواز اللي غيكون بالجوانب ديال الشاطئ، وغتبين ليا امواج على الجهه اليسرى. شوفوا لاحظوا معايا هاد العمليه ديال التدرج اللوني. غادي نضيف الان لون تيركواز، غنضيف الاخضر على الازرق غيعطيني تيركواز، ثم نخففو حتى نمشي به للشاطئ. الحدود ديالو راني حددتها بالتخطيط اللي درت. شوفوا الدرجه كنخفف دائما باللون ابيض واخضر، ثم غندير اللون اصفر اوكر خففته بدوره باللون ابيض باش يعطيني لون رملي، غيكون تما لون ديال الرمال. نضيف عليه اللون ابيض باش نخففه على الجوانب، ثم نديرو كطلاء لون هاد الجهه كلها باش تبان رمال على جانب الشاطئ بكل سلاسه وسهوله. ونحاول ندخل هاد اللون في اللون التركواز، وغتشوفوا العمليه ديال ادماج اللون اوكر اصفر مع التركواز غيعطينا واحد الدرجه اخرى. لاحظوا درجه اخرى ديال اللون تركواز مع لون اصفر اوكر، وهذا اللون حتى هو محتاج ليه هنا في هاد الجوانب ديال الشاطئ. ثم غندير لون اخضر واسود على الجوانب باش نبين بعض الحشائش غتكون في جوانب الشاطئ. لاحظوا درجه اللون اللي كندير كفراش بفرشاه الانجولو. نمشي لهاد الكتله وهاد التله اللي فوقها البيت اللي كاينه وسط البحر، غندير فيها اللون اسود واحمر. غنحدد لون الظل بعدا هي الاولى، ثم نمشي لما تبقى من التفاصيل ديال المروج. لاحظوا غنحدد العمليه ديال الظل، كذلك الصخور الصغيره الاحجار، اللون كيبان قوي ومستعد للاضاءه. ثم غندير واحد القطعه من اللون خليتها بيضاء تتمه ديال الشاطئ على خلفيه هاد التله والبيت اللي كتشوفوا. لاحظوا الدرجه ديال اللون كتبان غامقه شيئا ما لانها في خلفيه، ضروري خاصها تكون شيئا ما درجه اللون قويه، ولكن دائما راه من نفس عائله لون البحر اللي درت في الاول. لاحظوا العمليه ديال تكرار الطلاء ديال البحر، ثم ندير اللون اسود واخضر في هاد مجموعه ديال الاشجار والغابه اللي غتكون بجانب هاد التله وعلى شاطئ البحر. كذلك نفس الطبقه ديال اللون غنوزعها في المساحه اللي غتكون تحت البيت، ارضيه ديال البيت هنا باللون اسود واخضر. شوفوا الدرجه ديال اللون تهي الوان الظل باش نستعد لالوان الاضاءه. الجوانب كلها فيها لون اخضر واسود، ندير هنا رمادي وبنفسجي واخضر غيعطيني هاد الدرجه، وابيض غنديرها في قرميد البيت، في السقف ديال البيت. الجوانب كذلك غنوزع فيهم هاد اللون، ما تبقى فيها لون ابيض وازرق خفيف على الحائط الجدار ديال المنزل. غادي ندير ازرق كذلك وابيض امام، ونحاول نضيف ليه شيء من الازرق باش نعطي انعكاس ديال الوان البحر على الجدار ديال المنزل. بفرشاه الانجولو كندير التفاصيل، نحاول ندير لون تيركواز على الجوانب، ثم نمشي الان في توزيع الاضاءه والحشائش والاشجار اللي بجانب التله. لاحظوا بفرشاه الانجولو كيفاش غنبدا نوزع في الاشجار والحشائش، وشوفوا ضربات فرشاه الانجولو الطريقه باش كنحدد الوان ديال الاضاءه باللون الاخضر. هذا اللون اخضر ضفت عليه اللون اصفر اوكر عطاها الدرجه. ولاحظوا راه كندخل اللون اصفر مع اللون الاخضر احيانا باش يبان معزول كذلك،
وتبان لها ساعات من الاضاءه في نفس التركيبه ديال اللون. نمشي للارضيه ديال المنزل، لاحظوا ديك الارضيه اللي درت فيها اللون اخضر واسود، غندير فيها نفس الطبقات ديال هذا اللون بفرشاه الانجولو، توزيع نفس الطريقه ديال التوزيع. غنمشي المساحه كلها اللي فيها الاخضر والاسود غادي نغنيها بنفس الطبقه ديال اللون. لاحظوا كيفاش كنحدد الزوايا اللي شاد فيهم اللون، ما كنفوتوش، لان المساحه الاخرى راه فيها لون اسود واحمر اللي هو لون عمق الصخور والاحجار اللي غتكون تما. ثم نضيف اللون اصفر من الجوانب ونهود بالمروج على جانب هاد التله. غنعاود نجيب اللون اسود واخضر باش ندير اشجار في خلفيه هاد البيت وهاد التله او هاد الصخره الكبيره اللي فيها صخور واحجار. الوضعيه ديالها في المنظر جات مناسبه تماما. ثم غنبدا نوزع الان في اللون الترابي، درت فيه الاصفر والاحمر والابيض مع شيء من البنفسجي. غنبدا نوزعو كاضاءه لهاد الصخور باش نشكل هاد الصخره اللي وسط البحر وتبان وتحدد على اساس انها صخور واحجار وسط البحر. لاحظوا توزيع الاضاءه كيفاش كندير ليه بعمليه سهله، جرات على الجهه اليمنى فقط، ما غاديش نكتر باش نبين اضاءه. ثم بعد التفاصيل اللي غتكون في الجوانب، شوفوا الطريقه ديال توزيع الاضاءه وكيفاش كنضرب بفرشه الانجولو هاد الاضاءه الخفيفه الجميله. نوزع اللون بني دائما تحت باللون الشوكولاتي كما يقال، نفس الخلفيه ديال اللون اللي درت لون اسود واحمر غنضيف عليها الابيض ونديرها في الجوانب ما كتبانش. الان غنضيف اللون الترابي على اللون الازرق وبنفسجي، نفس الطبقه ديال اللون اللي كاينه تما نضيف عليها البنفسجي والازرق والابيض كتعطيني هذه الطبقه، وندير واحد الانعكاس ضوئي. لاحظوا كيفاش ناسب لي الالوان، ندخلو مع اللون الترابي ولون الخلفيه، ثم نوزع لون ازرق وبنفسجي وابيض على الجوانب ديال الاحجار باش نبين امواج تما ومياه. هذه الطبقه الاولى غنضيف لها الابيض من بعد باش نعطيها اضاءه وتبان. لون اخضر غنوزعو في الجوانب ديال هذه الصخره الكبيره وسط البحر. لاحظوا كيفاش غنبدا نوزع وندمجو مع الالوان ديال البحر. لاحظوا هاد الجهه راه فيها بعض الخضره وحتى انعكاس بعض الحشائش الفوق والمروج كيكون على المياه. ونبدا نوزع مره اخرى في اللون الازرق في هذه المساحه. غادي نضيف على اللون ديال البحر لون اسود وبنفسجي ونبدا نوزع في هذه الخطوط. راه نفس الطبقه دائما كنلعب بها كيف ما كتشوفوا، دائما كنحاول اما نخفف اللون او نتقلو باضافه اخرى. نفس الطبقه كنبقى خدام بها طيله الفيديو. لاحظوا التوزيع ديال هذه الخطوط في الخلفيه ديال الامواج. غنعطي اضاءه لهاد الصخره في الرمال تحت باللون بنفسجي وازرق واخضر مع قليل من الاسود. وبطبيعه الحال دائما كما اقول الابيض راني كنديرو في التركيبه اللي هو اللي كيعدل لي اللون او كيستابيليزي كما يقال، كيخليه في الدرجه اللي كنبغي. غنوزع بعض الاحجار لتحت ونخليها تتنشف ونوزع لها الاضاءه، ونبدا نخفف في لون الرمال باضافه اللون الابيض. غادي ندير واحد الموجه صغيره، لاحظوا باللون ابيض وبنفسجي خفيف. ولاحظوا كيفاش دورت الخط على جوانب اللون التيركواز باش نبين هاد الزبد ديال الامواج في الجانب، وندخل لون ابيض بطريقه خفيفه مدموج مع اللون بنفسجي واصفر. شوفوا طبقه اللون وشوفوا العمليه اللي حددت هنا باش ندير الامواج على الجوانب في شكل رائع. ثم نعطيها ظل، هاد الموجه نعطيها ظل باللون بنفسجي واصفر واسود وابيض
وازرق، كتعطيني هاد الدرجه ونحددها باش تبان، ثم ندمجها باللون الابيض من الجوانب وببعض الماء باش نخففها. غنعطي اللون اصفر على الجوانب باش نقوي هاد الجهه ونبين بعض الانعكاسات الضوئيه، وتبقى محدده المساحه ديال الشاطئ. ثم غنضيف اللون الابيض على الجوانب ديال الصخره والاحجار اللي وسط المياه. لاحظوا كيفاش غتبان هاد الامواج متلاطمه على الصخور باللون ابيض. بطبيعه الحال غنخلي جزء من اللون اللي كان الاول ونعطي اضاءه بنفس اللون على الصخور والاحجار خفيفه بطبقه اخرى. لاحظوا غادي نضيف عليها اللون الابيض ونزيدها تما، ثم نعطي اضاءه للاحجار. لاحظوا العمليه ديال اضاءه الاحجار باللون ابيض وترابي، وندير لتحت مياه امواج دايره بتلك الصخور باش تحدد وتبان. نمشي للتفاصيل ديال الموجه باش ندعم اللون الابيض من الجوانب وكذلك البنفسجي، ونعطي بعض الانعكاسات الضوئيه في المياه باللون اصفر وابيض باش يبين لي هذه المساحه عاطيه الاضاءه في هذه الجهه بالضبط. ثم غندير البنفسجي والابيض والازرق اللي درته في المياه ونضيف عليه هاد الطبقه ونوزعه كذلك باش تبان اضاءه. كما قلت دائما راه نفس الطبقه اللي كندير كنبقى نلعب بها، اما نضيف زياده للون وكنقويه او كنفتحو بالابيض، كنضيف عليه الاسود باش نقويه ونضيف عليه الابيض باش نفتحو، والعمليه راكم فهمتوها. ثم نوزع ما تبقى من تفاصيل هذا اللون وندوز واحد الخط ابيض على جوانب الصخور باش تبان الاضاءه ديال المياه مع اللون ازرق. لاحظوا هذا الجبل كيفاش غنطلع عليه اللون ابيض من الجوانب، لون ازرق وابيض وبنفسجي غنديرو باش تبان نقطه الانعكاس ديال المياه. نمشي الان للمروج اللي في الصخره الكبيره، نبدا نضيف لها اللون الاصفر باش تبان لمعان الحشائش واضاءه الحشائش بقوه، يبان اللون اخضر مضيء تماما. لاحظوا كنضيف لي اللون اصفر باش يبان وتعطي الاضاءه، ونهود بالمروج من نحو الصخور. لاحظوا اللون الاصفر كيفاش بان مع المروج، بان قوي جدا. ثم باللون اسود واحمر غندير واحد مجموعه ديال الاشجار صغيره دايره بالبيت وهاد الصخره. شوفوا هاد الجذوع والشكل ديالها اللي غتكون دايره بالبيت وغادا تزين لي المنظر الطبيعي ديالي. غنخرج بالجذوع رقيقه على الجوانب تبين لي الشكل ديال الشجره. لاحظوا بفرشاه لسان الطير، لسان الطير راه حجم غليظ كيف ما كتشوفوا باش يعطيني ويحدد لي هاد النوع ديال الجذوع ديال الاشجار. لاحظوا ثم ندير جذوع ديال الاشجار الصغيره، غندير شي ظلال من الجوانب ديال البيت نحدد بها هاد الشكل، ثم نقوي اللون ديال الظل في الصخور باضافه اللون الاسود والاحمر باش ناكد الالوان ديال الظل، ونوزع لون اسود واخضر على الاشجار بفرشاه الانجلو. لاحظوا الضربات ديال الفرشاه بشكل رائع. وهنا راه كتبان الاضاءه، اللون راه اسود، كتبان اضاءه منعكسه على في الصوره في الفيديو، منعكسه على اللون هو اسود واخضر، ما كيبانش اصفر كيف ما كتشوفوا. على الجهه اليسرى كذلك نوزع اللون اسود واخضر باش نهيئ الارضيه ديال لون الظل، من بعد نستقبل لون الضوء. شوفوا الاشجار الجميله المختلفه في الشكل. ثم نبدا في التفاصيل ديال البيت، غندير لون اسود وبنفسجي وازرق على الجهه ديال السقف باش نبين ظلال. ثم نبدا ندير بالخطوط وندير بعض التحديدات ديال الظل في البيت، ونمشي الاشجار مره اخرى
باش نعطيها اضاءة من الفوق، لون اخضر اللي استعملت في الارضية لتحت. كنضرب اللون اخضر فوق الاشجار، نخلي مساحة ديال الظل، ونحاول نلعب بالموتيف ديال الاشجار باش نبين الظل بوحدو والضوء بوحدو. نمشي للشجرة الكبيرة نفس الطريقة، نحدد لها الإضاءة من الفوق باش تبان الإضاءة ويبان الشكل ديال الأشجار، لاعب الدور في الجمال ديال المنظر الطبيعي. ولاحظوا مني ضفت هاد الأشجار كيفاش المنظر بان، كأن هاد المنظر ديال الأشجار غيكمل ليا المنظر الطبيعي ديالي، وغادي يعطي اكتمال رائع كيف ما كتشوفوا. نوزع دائما اللون الأخضر ونضيف عليه اللون أصفر من الفوق باش نعطي إضاءة للأشجار وتبان الإضاءة مناسبة المنظر بشكل رائع. نوزع مرة أخرى اللون أصفر باش نغني هذه المساحات ونفيني ليا بعض الضربات. لاحظوا دائما مع إضافة اللون أصفر. الجذوع الآن لون أصفر ولون أسود ولون أخضر ولون بني في هذه العملية ديال التوزيع ديال الضوء، والأبيض بطبيعة الحال باش ندير الجهة اليسرى للجذع بلون، والجهة اليمنى غندير فيها الأبيض، غيعطيني إضاءة وتبان يبان جذع الشجرة رائع. لاحظوا التحديدات ديال اللون الأبيض فهاد الشجرة كيفاش بان بشكل جميل دائما بفرشاة الأنجل. لاحظوا كيفاش كنوزع الجوانب ديال اللون ونعطي الإضاءة لهاد الأشجار الجميلة. الأشجار الصغيرة كذلك كنعطيها الإضاءة من الجهة اليمنى. نحدد بعض الرتوشات في المنظر ديالي بإضافة اللون الأبيض واللون الأزرق مرة أخرى وأبيض كذلك. ثم ندير حشائش هذه اللي في جانب الشاطئ بإضافة اللون أصفر وأخضر، ثم اللون أصفر أوكر نكمل به الإضاءة. ندير نوافذ في هذا البيت ونحدد بعض الرتوشات في المنزل من مدخنة وبعض الإضاءات، نضيف اللون أبيض. غتشوفوا العملية ديال توزيع بعض التفاصيل على البيت وغتكون هي الأخيرة في هذا المنظر الطبيعي. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا في هذه الحلقة، خديتوا تقنيات وأسرار جديدة. ما تنساوش تشجعوا القناة بالاشتراك وبتفعيل زر الاشتراك، الضغط على اللايك، بارطاج بين أحبابكم وأصدقائكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.